شنو هي الحياة الخوت؟ الحياة هي تخييمه في الوالدية في الصيف، واحد الشهر ونص تما بديك الرميله كتقطع وسط البحر، ويا سلام. شنو هي الحياة؟ الحياة هي الطبيعة والتامل والتفكير الجميل واصدقاء زوينين وشوية العلم وشوية الثقافة ونقرا كتوبة. وبطبيعة الحال كاين دابا جوجل وانترنت، راه دابا كاين كتاب رقمي. اذا شنو هي الحياة؟ الحياة هي مويكله، هي تلقى ما تاكل، تلقى ما تشرب، هي de temps en temps يكون مصيريف، تكون خدام، يكون الصهد، شي عصير كاكي mangue، شوية الباباي فوق منه الفروته زعزع. هذه هي الحياة. الحياة شنو هي؟ الحياة هي كتلبس مزيان وكتكسى مزيان وكتنعس مزيان. راه تنعس فيه وفيه، راه تقدر توصل واحد الايامات النعاس ما يبقاش يجيك، بحال دابا الصيف كيكون الصهد كيقدر ما يجيكش النعاس. فالانسان ديما كيطلب السلام والامان والطمانينة. الحياة شنو هي؟ هي عائلة زوينة، خالك خالتك عمتك جداك، داك المحيط العائلي كلشي مفاهم، كلشي عايش ضاحك ناشط من صغرك وانت طالع وسط الجو العائلي. والحياة شنو هي؟ هي الطفولة، المراهقة والشباب، ولا سيما كانت شي طفولة وفيها السعادة. الحياة شنو هي؟ الحياة هي شي زواج جميل، وليدات ديالك والدويره كاينه، المهم يا شاريها يا كاريها، المهم اتات زوين. الحياة هي فيلا gazon خضر la piscine ازربك السينتا. الحياة هي تسافير طيارات، البهاماس، الفلبين، البالتيمور في ميريكان. شنو هي الحياة؟ الحياة هي الفراجه، نتفليكس، الافلام، المسلسلات. شوف انت واش ما يصرا ولا ميريكان ولا عادل امام ولا الكوميديا ولا السلاح ولا الكوبور. الحياة هي نضحك لخويا المسلم، الصداقة، نتعاون مع ال pauvre. الحياة هي تحرك وترزاق. الحياة هي رضا الوالدين، تهلا في الوالدين، ما نخلقش المشاكل. الحياة هي كتمشي حدا البحر، à part الصيف كتعوم فيه، كتمشي تشوف المواج، بحال دابا في كازا كتمشي la côte عين الدياب، لا سيما وسط السيمانة، à part السبت والحد كيكون البشر. عرفتي الا مشيتي la côte في كازا نهار الثلاث الاربعاء اثنين وكتصفر الدعوة. الحياة كما قلت لكم ماشي بالضبط العاقه، فاش قلت لكم انا الطيارات والروينه على اساس راه كاين اللي لاباس عليه وما كيديرش شي مسائل سهلة، فلا كانت العاقه راه رزقك هذاك مكتبو لك الله. الحياة هي راه ما تحقق كلشي، وكاين ذو حظ عظيم، فلا تمكنتي تلبس شوية وتاكل شوية وتعيش شوية. الحياة هي الصحة. الحياة كما قلت لكم يعني راحة البال، الامان هي الصحة، هي ما كتمرضش، يعني ما كتشوف لا سبيطار لا طبيب لا حتى شي حاجة، كتاكل زوين، كتعيش زوين، السمعة ديالك في الزنقة زوينة، في دربكم زوينة. هذه هي الحياة. الحياة هي السلم والسلام والطمانينة، وديال انت عقلك وعويناتك كتسقيهم بالديكورات ديال شي مدينة جميلة ولا شي عروبيه ولا شي الحوز ديال المغرب ولا الجبال ولا سويسرا ولا الثلوجات ولا from Alaska to Nebraska.